فأزيلت حجرة عائشة في عام 88 في عهد توسعة الوليد بن عبد الملك. شوفوا بنيت على قبر النبي وأبو بكر وعمر رضي الله عنهم. هذه الغرفة المصمتة بارتفاع 6 أمتار. ثم بني جدار خماسي حول هذا الجدار الخماسي لكي لا تكون شبيهة بالكعبة. نعم. الزاوية هذه جت في الجهة الشمالية للحجرة مثل ما شايفين. هذه المواجهة الشريفة الآن، هذه تعتبر المنطقة اللي يسلم منها الزوار قبر النبي عليه الصلاة والسلام. نرى هنا هذه الجهة الآن في البداية قبر النبي، هنا السلام على النبي وعلى أبو بكر وعمر رضي الله عنهم. الباب المنتصف هذا الجهة المنتصف هذه تعتبر من الداخل صورة المقصورة من داخلها.